اليوم راح ندير لكم خبز الباي وشنو راح نديرو بلا كريم. الوغ واش نسحق في هذا الخبز الباي؟ نسحق 4 حبات بيض، كاس هاوليك ماشي معمر، هذا الكاس فيه 200 مليلتر. الوغ شوفوا 90 غرام هكذاك دو سكر. نسحق هاوليك اون ميزور، هادي لا ميزور اللي خديت تاع 200، الكاس يبرون 200 مليلتر، هادي لا ميزور اللي خديت. الوغ اون ميزور تاع اونتر زبده والزيت، ديت اونتر زبده والزيت. اون ميزور تاع الحليب. الوغ اون ميزور تاع الكاوكاو. نورمالمون اون ميزور تاع نوا د كوكو، انا خديت اون دومي ميزور، مي تقدروا تاخذوا اون ميزور، انا عندي غير هاد شويه. نورمالمون اون ميزور. وعندي دو ميزور تاع شابلور، عندي شويه لافاني، شويه زيت سيترون، و ان ساشي دو لوفور شيميك. والسيرو 3 ميزور تاع هاد الكاس، درت 3 ميزور تاع السكر. هاوليك السيرو راني طيبتو. الوغ السيرو هاوليك طيبتو، راني ديت انا 3 ميزور تاع الماء، اون ميزور اي دمي تاع السكر. السيرو طيبوه وتخليوه توجور يا اخي 2 كيلات ماء كيلا سكر. الوغ ندوزو نخلطو او ديبي هذاك البيض، نديرو هذوك 4 حبات بيض مع السكر، ندوزو نخلطوهم بالباتور. الوغ هذوك البيض نزيد لهم هذاك السكر وندوزو نخلطهم بالباتور. الوغ شوفوا هاوليك راني خلطت البيض هذاك والسكر، لازم تخلطو حتى يولي هكذايا، يولي يدوب دو فوليوم، هاوليك يولي شغل مايونيز. ومن بعد ندوز نزيد هذاك الزيت والزبده. هاوليك دوك ندوز نفرغ بشويه ونخلط. ندوز نزيد نفرغ هذاك الحليب. هاوليك ندوز نزيد نفرغ ونخلط. الوغ ندير هذيك لافاني، نديرها شويه، نزيد هذاك زاست سيترون، هذا تقدروا ما ديروهش، انا نحب لو كو تاع القارص. لا نوا د كوكو. الوغ شوفوا هاد لا نوا د كوكو النص الاخر راح نكملو بالكاوكاو. نورمالمون اون ميزور كومبليت تاع لا نوا د كوكو، مي انا هاد عندي هذا واش عندي، راح نكملو بالكاوكاو. الوغ هاوليك ندير هاد لا نوا د كوكو مع الكاوكاو، ونزيد هذيك الكيله تاع كاوكاو، باسكو قلت لكم نورمالمون كيله كاوكاو وكيله نوا د كوكو، وندوز نخلطهم. فوالا هاوليك راني خلطت هذاك الكاوكاو ولا نوا د كوكو، وندوز دوكا ندير هذيك لا شابلور. الوغ هاذيك لا شابلور راني فرغتها، ونزيد هذاك لو ساشي دو لوفور شيميك، نزيد نفرغو لهنا وندوز نخلط كلش. الوغ هاوليك راني خلطت هذيك لا شابلور. الوغ دوك ندوز نفرغها في هذا المول، هذا اللي عنده ان كرو هكذا من تحت باش هنا في الوسط، ومن بعد نديرو هذيك لا كريم. الوغ كنت شعلت الفوغ انايا 200 دوغري. الوغ نديرو يطيب، نريغليها على 170 دوغري بوندون 20 مينوت. دوك يطيب نعاود نولي لكم. الوغ هاوليك هذاك الخبز تاعي، خبز الباي راني نحيتو راه طابلي. الوغ ندوز دوكا ديك نديرلو هذاك السيرو. هاوليك هو بارد، لازم هو سخون والسيرو بارد. ندوز نرمي بالعقل. لازم نتقب شويه هكا خلاص، ندير هكا باش يدخل السيرو. الوغ هاوليك راني فرغت كاع هذاك السيرو. هاوليك دوك نخليه يبرد شويه ومن بعد نديموليه، ودوك ندوز نوريكم لا كريم كيفاش نديروها. هايلك دوكا ديك ندوزو نديرو هذيك لا كريم. الوغ واش نسحق في لا كريم هذيك؟ الوغ نسحق 500 مليلتر تاع الليكيد. الوغ انا واش خديت 500 مليلتر اونتر لا كريم ليكيد والحليب. الوغ الحليب خديت 350 مليلتر ولا كريم ليكيد خديت 150 مليلتر. هامليك خديت 20 غرام تاع الفارينه، 20 غرام تاع المايزينا، خديت 45 غرام. هاوليك السكر 45 غرام، والزبده مارغارين خديت 25 غرام. ندوز نخلطهم كاع لهنايا، نخلط هاد لا كريم ليكيد باش نديرهم فوق النار، نقعد نحرك فوق النار حتى تتقل هاد لا كريم. خديت لا كريم ليكيد والحليب، ندوز ندير هذاك السكر، نزيد هذيك الفارينه، ونزيد لا مايزينا. ندوز نخلطهم كاع فوق النار حتى تتقال.
نزيد بيان سور لا فاني، هايلك شويه لا فاني، نديروه فوق النار حتى تتقال، كي نحيها باش نرمي هذيك لا مارغرين. الوغ هايلك هذيك لا كريم ابخي ما عقدت، هايلك هاي عقدت، نديرها هذيك الزبده ونجوز نرميها فوق هذاك خبز البي وهي سخونه قبل ما تبرد، باش كي تبرد لداخل. هايلك ديروا هذيك الزبده. الوغ هاوليك هذاك الخبز البي ابخي ما ديموليتو، راني درت له شويه نوا د كوكو ما في لي بور هكذا، ونجوز قلت لكم هاد لا كريم نرميها وهي سخونه قبل ما تبرد، باش كي تجمد لداخل. فوالا الوغ هاوليك دوك نخليه يبرد ومن بعد نوريكم كيفاش جاني. الوغ هايلك خبزه البيت تاعي، شوفوا كيفاش خرجت لي. انا كنت درت لها شويه بيستاش من الفوق كوم ديكوراسيون. هايلك درت لها شويه بيستاش، هاي بردت. الوغ دوك نقطع لكم ان مورسو ونشوفوا كيفاش جاتني. الوغ شوفوا كيفاش جاني، شوفوا شحال جاني هايل. شوفوا لا كريم راهي من الفوق، هاوليك هو يعني هدايا سيت اون ريسيت، ولا ديروه وحده خبز البيت ديروه وحده، ديروه بهاد لا كريم. الوغ جو كونساي باش تسيوه. فوالا ان شاء الله تعجبكم، على لا بروشين فيديو ان شاء الله.